يو الدراري، مرحبا بكم في نوفيل ايبيزود اللي هي لا سيزيام ايبيزود في لا كونطابيليتي جينيرال. من بعد ما عرفنا شنو هو البينون، شرحناه، عرفنا لي زيلمون كيتكون منها، درنا عليه لي زيكسيرسيس في يوتيوب، وزدنا واحدين اخرين في لاباج فيسبوك. فهنا كنختموا الشابيتر الاول وغندوزو على بركة الله الشابيتر الثاني. فكما كتشوفوا سميت الشابيتر الثاني كونت دو برودوي اي شارج، او باختصار ديال سي بي سي. فقبل ما نشرح السي بي سي فعلاش داروه، علاش ما كتبتش بلاطه غير بالبينون او بدوكيمون واحد اللي هو البينون، فعلاش زدت نحل السي بي سي. فلا حنا جينا نشوفوا حنا البينون فاش كان كيمثل لنا واحد لي ريسورس، يعني ملي كنجيبوا الفلوس لقيناهم ثلاثه: الكابيتال، ريزولتا ولي ديت. ومشينا لوطر كوتي اللي هي لاكتيف، لقينا انه كيمثل لنا شنو، واحد لاكتيف ايموبيليزي اللي هو ديرابل ستابل، واحد لاكتيف ساكينو، واحد لا تريزوري. ملي شفنا حنا دوك الممتلكات ديالنا فشفنا انهم ما كيمثلوش لينا لاكتيفيتي ديال لونتربريز. فاي شركه اي كما كان لاكتيفيتي ديالها، واش غنلقاو غتكون عندها ستوك، يكون عندها لي ديت ولي كريونس، يكون عندها لي كونستريكسيون، يكون عندها لي ماتيريال دو بيرو، لي ماتيريال انفورماتيك، يكون عندها واحد لا سوم دلارجون في لا بنك، واحد لا سوم دلارجون في لا كيس. فملي كنجيو نشوفو حنا بحال هكا فكنقول ان كيجيك بالضبط انه البينون ما كاملش، خاصنا واحد شي حاجه اخرى. بزاف هنا تعطينا واحد الدوكيمون اخر سميتو سي بي سي. علاش عطاتنا السي بي سي؟ فهاد السي بي سي جا باش يوضح لينا لاكتيفيتي اللي كدير الشركه. فمثلا ان في البينون ما كنلقاش لاشا اي لافون اي فون، فين كيفاش لي ان لاشا اي فون، يعني شركه اللي كانت كوميرسيال باش كتبان لك لاشا اي لافون ديالها اش كدير، كتبان لك شحال كتدخل من لاشا والفون ديالها، فما كيبانش لينا هنايا. فجات الهطا عطاتنا واحد لوطر دوكيمون سميتو سي بي سي، باش هو اش كيريبريزونتي لينا، يا كيبريزونتي لنا اش كيبريزونتي لنا واحد لي زوبيراسيون دو جيستيون. فغير جيتو نتوما تقولي شنو هما لي زوبيراسيون دو جيستيون. فانا بلاص ما نبقى نقول لي زوبيراسيون دو برودوي اي شارج، فحنا لخصناها لي زوبيراسيون دو جيستيون. فبعدا شنو هي برودوي اي شارج؟ فانا نقول لكم بالعربيه، فكونت برودوي اي شارج بحال قلنا هاد سي بي سي كنديروه باش نعرفوا المصاريف والمداخيل، لي ديبونس اي لو روسيت، مي اون تيرم ايكونوميك كنسميوهم برودوي اي شارج. فنتفاهموا من نسمعوا لي زوبيراسيون دو جيستيون خاصكم تعرفوا باللي بحال قلت لي زوبيراسيون دو برودوي اي شارج. فهاد لي زوبيراسيون دو جيستيون كيتقسموا لنا على ثلاثه، ندوزو نعرفوا. فاول اوبيراسيون هما لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون. شبوها فكيفاش هاد لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون فاش كيمثلوا لينا، علاش كيدويو؟ فانا ملي جبت لك لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون بحال قلت لك لي زوبيراسيون دو لاكتيفيتي برينسيبال اللي كدير الشركه. فمثلا ناخذ واحد المثال، عندنا واحد الشركه كوميرسيال. اش كدير هاد الشركه كوميرسيال؟ كتشري واحد البرودوي فيني وكتعاود تبيعو، ياك؟ اذا لاكتيفيتي برينسيبال ديال هاد الشركه ياك شنو هو انها كتشري وكتبيع، ياك؟ مثلا خدينا واحد الشركه اخرى، شركه اندستريال، يعني كتشري ماتير بروميير، ياك؟ هذيك ماتير بروميير كيدخل لواحد البرودكسيون بواسطه واحد لي سالاريي، ياك؟ وكيمشي كيخرج داك البرودوي كيتباع. اذا لازمنا نشوفوا حنا البرودوي اللي شارج ديكسبلواتاسيون، فالبرودوي هو داكشي اللي كنربحوه، وغيكون مثلا هو لا فونت في هاد الشركه اندستريال. اما بالنسبه لي شارج، يعني اللي خصمنا على هاد لاكتيفيتي برينسيبال، خصمنا ماتير بروميير ولي شارج بيرسونيل ديال لي سالاري. هذا غير مثال باش تفهموا. اذا حنا اللي قلنا شارج ديكسبلواتاسيون اش كتعني؟ شارج ديكسبلواتاسيون بحال قلنا لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون، حيت كندوي على برودوي تاع، فهما لي زوبيراسيون اللي كيداروا ديال لاكتيفيتي برينسيبال دو لاكتيفيتي برينسيبال. يعني عندك
لونطري ولا سورتي ديال لارجون اللي كيدار في النشاط الرئيسي ديال لونتربريز. الا كانت كوميرسيال هو اللي بيع الشبكه اندستريال، هو كتشري واحد البرودوي من ازيرو وكتصاوبو على لي برودوي فيني. مثلا شي انتربريز اغريكول فهي ديال داكشي ديال الفلاحه. فمثلا نعطيكم امثله كيفاش هاد لي زوبيراسيون. فمثلا بحال لي فونط، ما عاوتاني لاشا، عاوتاني شارج بيرسونيل. فعطا الله ملي غتمشيو نتوما غتشوفو كلاس 6 اي 7 اللي ديال السي بي سي، وغتلقاو في البرودوي داكشي اللي كنربحو انا من ديك لاكتيفيتي برينسيبال وعاطينهم لك تحمل وحده. وعندك عاوتاني في لي شارج هادشي كنخصو على لاكتيفيتي برينسيبال. كاين مثلا لي ساشا، كاين شارج بيرسونيل اكسيتيرا اكسيتيرا. ثاني اوبيراسيون هما لي زوبيراسيون فينانسيير. انت ملي كتسمع الفينانسيير بحال قلنا الفلوس بحال قلنا لا بنك، يعني هاد لي زاكتيفيتي اللي كاينين في هاد لي زوبيراسيون فينانسيير يعني شي حاجه متعلقه بلا بنك. فانت ملي كتجي تشوف كتلقى لانتيري، مثلا لانتيري بي خلصتي شي انتيري ياك، مثلا انت تسلفتي مع لا بنك ولا راك اكثر منها ولا اقل منها ماشي سخنه، عطاتك واحد لانتيري تزاد، غادي انت خلصتي داك لانتيري، يعني داك لانتيري ما غنحسبوش حنا شارج. الا خلصتي حتى خلصنا غتحسب مصاريف صرفناه سورتي دو لارجون شارج، حنا ما غنحسبوش شارج ديكسبلوطاسيون. لا هو شارج فينانسيير عنده علاقه مع لا بنك. اذا هنا غنكتبوا هما تو لي زوبيراسيون اللي عندهم واحد العلاقه مع لا بنك بحال لانتيري ياك. يعني هنا نكتب اكتيفيتي ديال لا بنك، اكتيفيتي لا بنك ياك. والامثله كاينين بزاف. فمثلا قلنا لانتيري، والانتيري كيتقسم لجوج. الانتيري الا كان بي على لي زاكسيون كنبقاو تبعوا الا انتيري. فكاين جوج انواع ديال الانتيري، انتيري بي اللي انت كتخلصو ياك، وهذا قلنا شارج. فشنو العكس ديالو الا بغينا برودوي؟ هو الانتيري روسي. مثلا انت سلفتي شي واحد ولكن قلتي لي باغي ناخذ من عندك شي فلوس، مثلا عطيتي مليون وقلتي لي ملي غيدوز هاد لاطات ياك وانت غترجع لي مليون و100 درهم. هذيك 100 درهم اللي زايدها كنحسبوها حنا انتيري روسي ياك. هذا كوم برودوي فينانسيير. فكاين عاوتاني كاع او بيرد شونج. فحنا ملي كنتعاملوا مع واحد الشركه اجنبيه مثلا ياك، وحنا درنا معاها مثلا بشهر 5 باغا نبيعوا لها واحد السلعه وكذا وكذا وكذا، صافي وسينات معنا وقالت لنا ما نخلصكم على شهر 7. حنا نجي حسبنا التوتال فاكتور فجاتنا مثلا 5000 اورو ولا ناخذ غير 1000 اورو. فجاتنا 1000 اورو ياك، وجينا حنا حسبنا لقينا 1000 اورو في شهر 5. حسبنا كان ديك الساعه مثلا القيمه ديال ان اورو كيساوي 10 دراهم، يعني غتعطينا 10000 درهم. فملي وصل شهر 7 فهي كتكون القيمه ديال حنا عارفين ما كيبقاش دائما على اورو كيساوي 10 دراهم. مثلا ملي وصل شهر 7 داك اورو ولا ساوي 10 دراهم ونص ياك. فاذا ما تزادنا واحد القيمه كنسميو كان دو شونج، هذيك الكان دو شونج هذيك القيمه اللي تزادنا على داك القيمه الاجماليه فتسميوها كان دو شونج. وممكن كتدخل لينا في لي زوبيراسيون فينانسيير. فلا كان كاع غتدخل لنا في برودوي فينانسيير ولا كان بير غتدخل لنا في شارج فينانسيير. فمثلا لقيت 9 دراهم ونص في شهر 7، اذا ما نقصت لي واحد نص درهم هذاك النص غتشوف ملي غتضرب ب1000 باش شحال غتعطيك. فانا عطيتكم امثله غير باش تفهموا. وهنا ثالث حاجه كنسميهم لي زوبيراسيون نون كورون. فهاد نون كورون سيتادير كوا؟ سيتادير انهم واحد لي زاكتيفيتي اكسيبسيونيل. فكيفاش اكسيبسيونيل؟ فهما هادوك لي زوبيراسيون اللي ما كيكونوش في الشركه ديما، ما كديرهمش الشركه ديما، كيكونوا غير مره ولكن كيجيو. فمثلا انت خرقتي شي قانون في داكشي ديال الشركه فكيعاقبوك، يعطوك واحد البيناليتي انت ما تخلصش شهريا ولا كل 3 شهور. فهي كتجيك الا درتي شي حاجه مخالفه للقانون، يعني هذيك
لي زوبيراسيون نو كورون فهما واحد لي زوبيراسيون اكسبسيونيل، يعني كنسميو هنا اكتيفيتي ياك اكسبسيونيل. فهما واحد لي زوبيراسيون ما تيكونوش ديما، ولكن كيجيو بعض المرات الا درنا شي مخالفه بيناليتي، ولا مثلا عوضنا شي واحد لانديمينيتي، فيمكن يكونوا باينين هما حتى هما. فانا الا خلصت مثلا عوضت انا شي واحد ياك، فانا غتحسب ليا شارج يعني خسرت فلوس. اما الا شي واحد عوضني مثلا فكتحسب ليا برودوي، غير باش تفهموا. فهنا كنقولوا نقدروا عاوتاني نقسموا هادشي بطريقه اخرى، هنا نسموا لي زوبيراسيون كورون ياك. علاش؟ حاجه الكورون بحال قلناهم كيداروا ديما، ماشي ما كيداروش ديما كيداروا دوك لي زوبيراسيون. مثلا شركه كوميسيال لا شارج فونت ديرها يوميا ياك. تقدر تتعامل مع واحد الشركه اجنبيه دائما، ماشي وما فشحال فهمتي. والنو كورون باينين شرحناهم، هما اللي ما كنديروش، كيكونوا غير ما الا كان شي حاجه جات على غفله، واحد التعويض، واحد بيناليتي، واحد لي زاموند، فهمت منين تكونوا فهمت. ندوزو نفهم كيفاش كنحسبوا السي بي. السي بي كتكون عندنا واحد الفازالتا ديكسبلوطاسيون. كيفاش هاد الفازالتا ديكسبلوطاسيون؟ الفازالتا ديكسبلوطاسيون اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هما لي برودوي، يعني داكشي اللي غنربحو، دوك لي غوسيت ياك، موان اش لي برودوي ديكسبلوطاسيون نيت، يعني ديال لاكتيفيتي برينسيبال، موان اش موان لي شارج ياك ديال ليكسبلوطاسيون، يعني ديال نيت ديال لاكتيفيتي برينسيبال. يعني فازالتا ديكسبلوطاسيون هي برودوي ديكسبلوطاسيون موان شارج ديكسبلوطاسيون. الشارج حنا فازالتا الثانيه اللي غتكون عندنا شنو هي؟ فازالتا فينونسيير. فكيفاش كتكون هاد الفازالتا فينونسيير؟ ساهله. فهاد الفازالتا فينونسيير هي بحال فازالتا ديكسبلوطاسيون. اش غنديرو؟ غنقولو هي برودوي فينونسيير موان واحد شارج فينونسيير ياك. ندوز عاوتاني شنو هي تالت اوبيراسيون كان هي فازالتا نو كورون. ففازالتا نو كورون حتى هي كتكون بحالهم. فازالتا نو كورون كتساوي لينا برودوي نو كورون ياك موان لي شارج نو كورون ياك. فهنا سالينا اشنو هو المرحله الاخرى؟ شنو هي اننا كنجمعوا هاد الجوج ياك. اش كيعطيونا واحد الفازالتا كورون، يعني هذه هي فازالتا كورون اللي قلنا حنايا انها ديما تطلع وكذا وكذا. فانا ملي كتعطيني فازالتا كورون ياك، فهاد الجوج ملي كنجمعهم كتعطينا فازالتا كورون. فالا جمعنا فازالتا فينونسيير مع فازالتا ديكسبلوطاسيون تعطينا فازالتا كورون ياك. فالا جمعنا فازالتا كورون مع فازالتا نو كورون فاش غتعطينا واحد فازالتا افون لي زامبو، يعني باقا بحال ما نقدرش نقول عليها فازالتا نيت، حيت باقيين داخلين فيها مثلا داك لامبو ديال ليطا. فحنا لامبو تنخلصوه هو واحد الضريبه ديال 30% على فازالتا، يعني الشركه ديالنا الا كانت ربحات ياك. فسي هذا فازالتا افون لامبو ياك سيبيريور ا زيرو، كتخلص نتا سي واحد الضريبه ديال 30%. وسي هذا فازالتا افون لامبو صغر من زيرو، فليطا كتعفينا من الضريبه حيت حنا حققنا بيرد، محققناش واحد البينيفيس. فانا انت كنعرف نحقق البينيفيس ولا لا من فازالتا افون لامبو. فلا كانت ديك فازالتا افون لامبو بلس شي حاجه فتنقول انني حققت واحد كاع واحد البينيفيس ياك، وخصني نخلص عليه واحد لامبو ديال 30% ليطا ياك. فانا باش نعرف هذه كاع ما كتبت لكم دابا نصوب لكم، يعني صافي انا شرحت لكم ان كان فازالتا افو لي زامبو كبر من زيرو، واحد اللي كاع واحد البينيفيس واحد الربح، وكنخلص 30% ديال لامبو ياك. كانت اخويا فازالتا افو لي زامبو صغار من زيرو، اذا بيرت يعني كتعفيني انا ليطا من لامبو تيساوي زيرو.
دونك هنا لامبو سير ريزلتا شحال قلنا 30%، 30% ياك. ومني كنقص الريزلتا افون لي زامبو مع كنقص من لامبو فكتعطيني واحد الريزلتا نيت. هذيك الريزلتا نيت بحال قلنا واحد الريزلتا صافيه، هذيك هي لا فالور فغي، لا فالور فغي اللي كتربح الشركه. يعني ما غنخلص منها لي ديت لي كريون لا والو، صافي سالينا لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون، خلصنا داكشي اللي شرينا، ربحنا داكشي اللي باعنا، خلصنا لي زانتيري اللي عندنا، خلصنا لي زانديميت اللي عندنا، خلصنا لي بنايت اللي عندنا، سالينا كلشي، خلصنا لامبو. واخر حاجه تيكون تكون عندك واحد الريزلتا نيت، هذيك هي شحال ربحات الشركه، شحال كتربح في ديك العام، ديك العام كامل شحال ربحنا فيه من هذوك لي زوبيراسيون كنا كنديرو. فانا شرحت لكم هذا كيفاش تيكون السي بي سي ياك. بندوزو دابا للطابلو اللي عاطي علينا ليطا او عطينا الكود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل. فالسي بي سي selon le code général de la normalisation comptable se présente comme ça. احنا قلنا ليكسبلوطاسيون كتبعها لا فينانسيير كتبعها النوكو. فالا بغيتي انت تقلب في البلان كونطابل صراحه سبعين غتلقى هادشي اللي غنقول لك دابا. فاش دينا ليكسبلوطاسيون هي الاولى ياك، فيها كتقسم على جوج لي برودوي ديكسبلوطاسيون، كتجمعهم دوك لي زوبيراسيون. شحال عندك نتايا؟ عندك الفونت، عندك اكسيتيرا اكسيتيرا، داكشي اللي عندك كتكتبو، كتكتب المونطون ديالو كيتجمع كيعطيك واحد التوتال ان ياك. فهنا كنشوفو لي شارج، لا شارج بيرسونيل اكسيتيرا حتى هي كنجمعها كنقص. فكنجي كتخرج لي واحد الريزلتا. شنو هي الريزلتا ديكسبلوطاسيون؟ هما لي برودوي ديكسبلوطاسيون يعني التوتال ديال 1 ناقص لي شارج ديكسبلوطاسيون يعني التوتال 2. تنحط هنا داك القيمه اللي كتخرج ليا وكنكمل كنجي عاوتاني لا فاز فينونسيير. لا فاز فينونسيير مقسوم على برودوي فينونسيير، كنشد ديك لي سيبراسيون اللي عندي في برودوي فينونسيير كنقسم منهم دوك لي زوبيراسيون اللي عندي في لي شارج فينونسيير باش كتعطيني هنا ريزلتا فينونسيير ياك. فملي كتخرج لي ريزلتا ديكسبلوطاسيون ريزلتا فينونسيير يعني اش كندير؟ كنجمعهم بجوج باش تعطوني ريزلتا كورون. فاش راح كورون قبيله كلشي نعاودو نشرحوها صافي. ملي كتعطينا ريزلتا كورون كنمشيو دابا لنو كورون، كنجمعو كنشدو البرودوي نو كورون كنقسم منهم لي شارج نو كورون كتعطيني واحد ريزلتا نو كورون. فانا كنجمع ريزلتا نو كورون هذيك ريزلتا كورون اللي جمعنا قبيله كتعطيني واحد ريزلتا افون لي زامبو ياك. فملي كتعطيني انا ديك ريزلتا افون لي زامبو ياك، الا كانت كاع كنقسم منها 30% على شكل امبو سير ريزلتا ياك. الا كانت بيرد فهنا كيكون زيرو، الا كانت بيرد هنا كنحطو زيرو، وهنا ما بين الريزلتا ني تيغ تخرج زيرو صافي. الا كانت هنا كاع غادي نشدو الريزلتا افون لي زامبو تنقسم منها لي زامبو وكتعطينا واحد الريزلتا نيت نشوفو شحال ربحنا. كانت هنا ناقص او بيرد فهنا كتكون زيرو وما كاينش لا تنقص، فهنا غنحط نفس المونطون اللي غيكون هنا غيتحط هنا وغنعرفو اننا كانت عندنا داك بيرد داك العام. نتمنى تكونوا فهمتوا، غدا ان شاء الله نخدمو واحد لي زيكزارسيس. تشاو.